Bonjour tout le monde, Inch'Allah تكونوا بخير وعلى خير. Alors, اليوم جبت لكم une recette تاع لي بوتي بان اللي راكم تشوفوني نواسيهم كيما خبز الدار مع الطمينة، نواسيهم بان برجر، نواسيهم بان فارسي. دونك سي لا ميم بات نواسيو بها كامل واش نحبو. عندنا هنا 500 غرام تاع الفرينة، نزيدو لها 3 كوينيغ سوب تاع لو لي اون بودر، حليب لحظة، نزيدو لها 2 كوينيغ سوب تاع الخميرة تاع الخبز لو جوربون نوار، 1 كوينيغ سوب تاع السكر، فوالا نحركها هكا، نزيدو ان كار ربع تاع الكاس تاع الزيت، نزيدو مغرفة ونص تاع الملح تاع قهوة بيان سور. الوغ هاد الزيت نزيدولو الماء سخون، فوالا ما دافية جو دير، نخلطو داك الملح مع الخليط، نجو نزيدو هداك الخليط الاولاني. يجيكم خبز بزاف شباب، انا ندير به كلش، سي ما غوسيت تاع لو بان اللي نواسي بها كل حاجه. الوغ نزيدو الماء، en plus recette très facile، تخمر في 15 دقيقه. دونك 15 مينوت عندكم الخبز تاعكم تبداو تطيبوا فيه. الوغ لا بات تاعنا راهي شربت لي زانغريديون تاعنا، نجو نسقموها هكذا، نديرو درنا شويه زيت نسقموها ونخلوها تخمر 15 مينوت، فوالا 15 دقيقه، اون ديباس با لي 15 مينوت تاعنا. فوالا نغطوها ونخلوها تخمر. الوغ ابخي ما ندازو لي 15 مينوت تاعنا، هاي لك لاباط تاعنا، on va la dégager et on commence le façonnage تاعنا. الوغ هاد لي زامبورغر ولا هاد لي بوتي بان بريوشي يطيبو à une température تكون بزاف عاليه، الكوشه بريشوفي لو فور تاعكم تكون بزاف عاليه. وما نزيدوش نخلوها تخمر، سي بون. نجو بسم الله، انا عندي هنا لي بلاطو تاوعي، راني دايره لو فيلم لو بابي كويسون. نبداو اون با فير، انا نسحق اليوم دي بوتي بان فريمون صغيورين. الوغ فوالا ونجي نحط في الصنيوه. انا لو بابي اللي نخدم به دائما نخاف ندهنو بشويه زيت دائما، فوالا ونديرو لي بولات تاعنا. فريمون بوتيت، جو فو با حاجه كبيره كيما راكم تشوفوا. الوغ فوالا انا درنا on a façonné les petits pains تاعنا هامليك، جاوني 32 بان. دونك نديرو لهم لا دورور، انا عندي جون دوف مخلط مع الفينيغ بالساميك، ونديرو لهم الجلجلان وندفعوهم للفوغ يطيبوا على لو ماكسيموم تاع لو فوغ تاعكم. كيما انا عندي 250 ندير 250 دوغري، يطيبوا انتر 15 هكداك مينوت، 15 16 مينوت. فوالا الوغ نطيبو الخبيزات تاعنا هامليك كيفاش راهم سخونين. فوالا
نخلوهم يبردوا، ومن بعد كي نجوزو نديرو لي زامبورغر تاعنا كيما نحبو نديرو اللحم، نحبو لا فيوند هاشي، نحبو نديرو الدجاج، نحبو نديرو الحوت، كيما نحبو احنا، نحبو نديرو غير الطون وحدو. فوالا دونك هايليك لي زامبورغر اليوم. الوغ كيما راكم تشوفوا لي بان تاعنا طابو، هامليك درتهم صغيورين بالعاني، راني فتحتهم انايا باش نديكوريهم. نجوزو ندوزنو لا فيوند هاشي، نديرو الملح، ها نديرو شويه زيت. وعلاش الزيت؟ باش طريها. فلفل الكحل، حبيبه ولا دجاج. et je vais utiliser épices kebab kofta تاع شوميشان pour l'aromatiser, pour parfumer la viande. Voilà, comme ça. Et bien sûr نعجنو لا فيوند هاشي ديالنا، ومن بعد نقلوها. بليتو انا نحب نشويها في مقيله، وجدت الطوماطيش، وجدت الشلاضه ولو فرomاج باش نبدا نكمل لي زامبورغر ديالنا. فوالا الوغ كيما راكم تشوفوا درت كويرات هكذا. عاونوا يديكم بالزيت ورواحوا عبزوهم غير شويه، ونحطوهم بيان سور فوق المقله، وهي رايحه نكملو هكذا حتى نكملو كامل الكويرات تاع لي زامبورغر تاعنا. درت شويه زيت في المقله. ندوزو دركا للدغيساج تاعنا تاع لامبورغر. عندي هنايا فرماج تاع سني، هاهي فرمات. فوالا لا باز ندير الفرماج، لا تيت ندير دو لاني. فوالا نجيب وحده تاع الفياند هاشي، نزيد فوقها وحده تاع الفرماج، نزيد فوقها وحده تاع جاب اسمه ماما تاع لا طوماط، ونزيدو شويه بسمو نجرب بيه جاب هذا ندير الكاد كده بزاف كده. فوالا هكذا. فوالا نزيد ندي ان بيك. فوالا نجيب حبيبه زيتونه نرشها في كوتي، وهاي الحبيبه تاعنا تاع لامبورغر شابه. ابخي تقدروا ديروا كيما تحبوا نتوما. مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه تاع دي موفين سالي. احنا معروفين ناكلوا لي موفين، ناكلوهم سكري بشوكولا بنوتيلا ايتو. اليوم جبت لكم وصفه تاع دي موفين سالي. انا جي دوبلي لي ميزور باسكو نسقهم بور لانيفرسير تاع وليد مع كوبين. دونك فوالا تفضلوا معايا و توصيوهم كيما تحبوا. عندنا 6 حبات ولا دجاج، وساهلين ويجو بزاف بنان. الوغ نبداو نضربو السميله ولا دجاج 6 حبات. دونك تقدروا ديروا لا موتي. فوالا نزيدو لها 120 غرام تاع الزيت، لويل تورنوسول. اللي يحب يدير زيت الزيتون يواسي زيت الزيتون. نزيدو لها 200 غرام تاع الحليب،
ابخي الحليب نقدروا نزيدوا بارابور على لابسوربسيون تاع لا فارين. نزيدوا انا حنديرها بالطون والمورتاديل. فوالا هذه مورتاديل فومي دو بولي فومي، شريتها عند لا بوشري دي فيفرت في سيدي يحيى. دونك فوالا قطعتها هكذا صغيره، نزيدوها لداخل. درت هنايا 150 غرام تاع لا مورتاديل. فوالا نزيدو 150 غرام تاع الطون، تحبوا ناتور ولا تحبوه الويل برك قطروه. تزيدو 100 غرام دو فرomage râpé، هاوليك بلوتو 150 غرام، باسكو هنا جي كاين وين جي دوبلي، كاين وين كون جي دوبلي نقصت شويه، باسكو لو فرomage تجي بزاف فرونسي فيها. تحبوا تربيوه رقيق ربيوه رقيق. نزيدو شويه ملح باسكو فرomage مورتاديل طون ملحين، فلفل الكحل بيان سور، و لي زير دو بروفونس، الاعشاب العطريه. فوالا ونجيبو هنا عندنا 300 غرام دو فارين، بسم الله، و 2 باكي دو لوفور شيميك. نخلطو الخليط كامل مع بعض. كيما راكم تشوفوا انا لاباط تاعي جات شويه ثقيله، راني حنزيد لها شويه حليب. فوالا واحد 20 غرام تاع الحليب. فوالا وهذه ديروها مع لي سوب، ديروها مع لا سالاد بيكنيك، سي تري بون. فوالا نسحبها شويه جاريه. فوالا ابخي تقدروا ديروا طون وحدو، تقدروا ديروا الكاشير الباتي وحدهم، تقدروا ديروا الدجاج صابح عندكم ما تصدقوش ديروا فيه، ديروه لداخل جو كيما تحبوا. دونك نجوزو نعمروا لي مولا موفين تاعنا. فوالا انا عندي هنا دي مول سيليكون، تقدروا ديروهم في لي كيسات، تقدروا توسيوهم فاش تحبوا. الوغ نعمروا 3 كار تاع المول. فوالا يطيبوا على 180 degrés pendant 20 minutes هكذاك. ما جي با هذاك لاباريل موفين، دونك جو في كوم سا. الوغ بعد ما عمرنا لي مول تاوعنا كامل، قلنا 3 كار، نجو نديرو رشه تاع لي زيرب دو بروفونس من الفوق. الوغ في هذه المرحله تحبوا تقطعوا شويه طوماطيش تزيدوها من الفوق وتزيدوا حبيبه زيتون يجيكم شابين، يجوا فاسون موفين بيتزا. وتحبوا تخلوهم كيما انا حنخليهم. et on va décorer par la suite par une crème montée mascarpone fromage. Voilà, une chantilly mascarpone salée. Voilà, donc je vais les enfourner à 180 degrés pendant 20 minutes. Alors دركا جا الوقت تاع لا كريم اللي حنديكوريو بها بوغ لي موفين ولا موس. عندنا 100 غرام دو ماسكاربون بارده، لو بول يكون بارد بيان سور. فوالا نكومونس نضربوهم شويه بوغ ديتونطر الماسكاربون، ونزيدو فوقها 150 غرام دو كريم ليكيد بارده. نزيدو فوق هذاك الماسكاربون ها. نزيدو فلفل الكحل والملح. ونخلو لا كريم تاعنا تطلع. فوالا لا كريم تاعنا راهي طلعت. دوكا نجيو اون فا
لابوشي ونخدموا بها. الوغ ونبداو نديروها في بوش ادوي ونبداو نديكوريو لي بوفين تاعنا. فوالا دي بتيت غوزاس. فوالا بس كي تشوفوا مع الضوء ولا لا نجدو عليه الان. الوغ هكذا تشوفوا خير. فوالا ابخي هنا تحبوا ديروا شويه معدنوس شويه لانيت شويه واش تحبوا نتوما. حبيبه زيتون انا جو ديكوري افيك دي فلوكون دافوان من الفوق. باردون دي فلوكون دو بوافرون روج فلوكون دافوان. الوغ فوالا سا دون سا. هادوما قشور الفلفل الاحمر. Et ça fait beau et bon. Alors, coucou les amis, toujours fait préparatif à l'anniversaire le fils de ma copine. Donc, on va des petits amuse-gueules, voilà. C'est roulade, c'est de la roulade à la mortadelle. Alors, njibo, le pain, hada ta tortilla, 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 voilà. الخبز السوري ولا باش كيفاش يعيطولو. فوالا نديرو فيه فخوماج. انا جي بري فخوماج فوندو نورمال، ما ديتش هذاك تاع الكيسان ايتو باسكو هذا كيسيل بزاف من بعد يولي يخرج يشمت كامل الحاله. فوالا عندي هنايا سلامي شريته عند لا بوشري دي فايفير تاع سيدي يحيى. وعلاه ماشي باسكو هو يبيعو خير مي باسكو مقطع. فوالا نسحقوه يكون هكذا مقطع فينمون. فوالا نجيبو نحطو هكذا. Voilà, et on vient enrouler notre. Voilà, comme ça. نجو لهنا نحو الزايد نجو نقطعو لي بوشي تاعنا. فوالا ابخي نجيبو دي بيك. انا هاد لي بيك كانوا طوال قصرتهم. نجيبو كورنيشون ولا زيتون ولا فوالا et on décore من الفوق comme ça. Voilà, je refais la même opération. Voilà. نعملك ويجو سهلين. كم نقدروا نديكوريو بلا طوماط سوريز هكذا ونجو نحطوها من الفوق. فوالا دونك عندنا هاد لو موديل هكذا وهكذا. فوالا انا نكمل ندير les autres pièces. Voilà, et ça fait présentable pour un juste bien insérer pour un plateau. Voilà, je sais pas ce que tu voulais. Voilà, pour un plateau salé. تحبوا ديروا زيتون des petits dés de fromage, c'est comme تحبوا نتوما. Alors, toujours dans la préparation, ou les préparatifs de l'anniversaire de le fils de ma copine, Youssef. Donc, on va une mousse au thon. Donc, on va 150 g de fromage fondu. Voilà. On va 2 boîtes de thon. Avec les petites boîtes. Hein. Ce qui fait, on m'a fait un 52, ce qui fait 100 g de thon. Parce qu'après, j'ai pas vu. Voilà.
des herbes de Provence. Voilà. Et on va mixer les deux ensemble. Entre temps, on fait monter 200 g de crème liquide باش ندخلوها معاه. Alors نركبها. Alors بعد ما رحينا الفرomage فوندو مع الثوم هاوليك عندنا 200 g de crème liquide bien froide, الكريمه السائله bien froide, plus de 30% de matière grasse. Bien sûr le bol est congélateur. نجو نطلعوهم en chantilly. هنا الكريم ليكيد راهي طلعت. دوكا ندوزو لانكوربوراسيون. فوالا l'incorporation تاع la crème liquide le mélange تاعنا thon et fromage. Donc voilà. نجيب هذا. الوغ هادوما تقدروا ديروهم اون فيغين كوم تقدروا ديروهم ديروا دي بتي فون دو تارت تواسي تبوشيوهم فيهم جو سي با موا جور يا بليزيور سورت باش بليزيور طريقات. الوغ فوالا نجو هنا نبداو ندو donc la chantilly est montée, donc voilà, et on l'incorpore في الوسمو ديالنا هذاك le temps et tout. Il faut incorporer بالعقل parce que sinon elle va tomber. وحنا نسحقوا l'effet mousseux. Alors même pour le دجاج طيبوا الدجاج مرقه بيضاء ديروا له واش تحبوا كوم ايبيس من بعد ارحوه مع الفرomage كيما شفتوني درت الثوم وطلعوه هكذا على كريم ليكيد et vous aurez la mousse au poulet اللي تقدروا ديروها فوق دي بتي تارتليت في دي فيغين في جوغ كاين بزاف عفايس تقدروا تواسيو بهم. Voilà, on a bien incorporé la crème liquide في الاخر. تحبوا تزيدوا لي زير دو بروفونس كيما راح ندير انا ولا تواسيو معدنوس مقطع ولا دلا سيبولات ولا ça donne un meilleur goût. هايليك انا دوك نحطها في الفريجيدير ومن بعد ندوز للبوشاج ديالها نحطوها تبرد باش تحكم روحها مليح. Alors, pour les verrines de thon. Alors, ما لقيتش لي بتيت فيرين دابيتود نلقى دي بتيت فيرين هكذا دونك نعمرهم غير قيس هكذا كون لا فيرين تاعي كبيره انا حندير لهم كيما هذوك لي فيرين سكري اللي نديروهم فوالا كوم ان تشيز كيك ماشي ان تشيز كيك كوم ان تيراميسو اي تو. دونك فوالا عندي بسكوي تشوك ولا نيمبورط كال بسكوي مالح كسروه انا كسرته ما حبيتش نرحيه درتو بساشي وكسرته باليد تاع الحلال. ابري جو فيان رونبلير مي فيرين نسحق ان فون لي فيرين تاعي فوالا نعمرهم هذه مرمتها كنت تسمعوا في جادي يعيط الله غالب. فوالا هذا سي ميو سي بلو بروب فوالا باش هكذا هما ياكلوا من تحت حاجه ما تجيش غير لا فيغين وحدها تقهم فوالا وبالعاني خليتو هكذايا كروكون ماشي مرحي بودره ايتو فوالا نعمر هكذا
الوغ كيما راكم تشوفوا عمرنا لي فيغين تاوعنا بهذاك لو بسكوي. نجيبو لا موس اللي كانت في الفريجيدار. فوالا ما تنخلعوش. شوفوا لي كوطونتيز درتهم باش نقيت لي فيغين قبل ما نعمرهم. نقيت بلي كوطونتيز. فوالا نعمرو لا موس تاعنا. شوفوها كيفاش شدت روحها دوبي تو تالور. الوغ ديروها لا فيي بوغ لو لوندومان تجيكم هايله. فوالا نجيبو اون فيغين. فوالا Voilà, je continue à remplir. Voilà, je vais une poche à douille parce que je peux l'arracher un peu plus. Je vais la déboucher encore. ندير une poche à douille باش ما تسخناش لا فيغين. فوالا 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 كيما راكم تشوفوا. فوالا نكمل نعمر كامل لي فيغين هكا. هي دو بريفيرونس يكونوا لي فيغين صغار. انا التفنيين اللي قتلناه سينو كان راني شريت صغار سي ميو يجو متحوفين. جونغ هذاك التيراميسو اللي نواسيوه لكم. نحط هادي هنايا ونجيب لا بوش عدوي الاخرى اللي فيها هادي ماسكاربون. فوالا بسم الله. ونجي ندير بتيت غوزاس هكذا ما راهيش تبان لكم باسكو راني راه كاين لا لوميير. فوالا ابخي شبحو من الفوق بحاجه اللي تعجبكم. فوالا كيما راكم تشوفوا السطر. فوالا يغست برك نزيد جو ديكور من الفوق. الوغ كيما راكم تشوفوا كملنا البوشاج تاع لي فيغين تاعنا. ابخي ناخذ الغصن تاع المعدنوس ماشي الورق ونجي نديرو من الفوق. هاد لا ديكو تاع شيف سيهان. فوالا نسالو فايسه. نزيدو بيان سور نرشقو لي بتيت كويير sur le côté. Voilà la verrine tana, mousse au thon ou tahtani biscuit. Recoucou les amis, alors toujours dans les préparatifs de l'anniversaire de Youssef, le fils de ma copine, on va faire des mini pizzas. Alors on a 500 g de farine. Alors 3 cuillères à soupe d'huile d'olive. Voilà, qui m'a raconté. On a 3 cuillères à soupe de lait en poudre, lahda. درنا 500 غرام فرينه، 3 مغارف تاع زيت الزيتون تاع الماكله، 3 مغارف تاع اللحظه، مغرفه كبيره تاع
لا لوفور بولونجير، خميره تاع الخبز، مغرفه كبيره تاع السكر. فوالا ونزيدو لو تيير تاع الملح ونبلوهم بالماء سخون. ونجيبو هنا الماء دافي بلوتو، سمحوا لي قلت لكم ماء سخون. دونك فوالا ماء دافي. الوغ اللي ما عندوش الحليب تاع البودره يبدل بالحليب نورمال، بالحليب بلو، بالحليب تاع السائل ليكيد. فوالا تاع لي بلو تاع باش كاير، وينقص الماء بيان سور، ينقص الماء. هذه تخمر في 30 دقيقه. وجدوا صوص طوماط تاعكم بازيك، جوغ ماهيش حاجه. نتوما كيفاش ما كاين تخدموا على صوص طوماط تاعكم. فوالا اون اوبتين اون بات هوموجين. نغطيوها نخليوها تخمر 30 دقيقه، وبغيتو نطيبوا لا صوص طوماط تاعنا كيما قلت لكم بالطريقه اللي تحبوها. ومن بعد اون فا ديغازي اون فا كوير لا بيتزا تاعنا. نحطها dans un endroit bien sûr chaud. Alors les amis, خمرت البيتزا، لا باتا بيتزا تاعنا. Donc on vient la dégazer bien sûr. Voilà. La dégazer. On vient fariner le plan تاعنا. الوغ لا صوص طوماط واجده، كلشي تراهو واجد. ندير هاد لومبورط بياس نقطع به. عندي فروماج، عندي الزيتون، عندي لي زيرب دو بروفونس اي لا صوص بيان سور راهي هنا. نجو نحلو لا بات ديالنا. Elle est très facile comme recette. انا سي لا ميم بات نديرها ميم كبيره. دونك فوالا ابخي ليبيسور نتوما كيفاش تحبوها تجي، جو دير تجي موسيه، تجي عاليه، ما تجيش عاليه. الوغ ونجو نقطعو بيان سور. الوغ فوالا اني قطعنا لا باتا بيتزا. On a formé les petites pizzas. Donc نجو نديرو لا صوص طوماط من الفوق. فوالا كيما راكم تشوفوا. انا بالعاني خليتها شويه خشينه باسكو ما نحبش انا بيتزا رقيقه. دونك ابخي اللي يحب يرققها يرققها كيما يساعدو الحال. فوالا فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا هنا نرشق حبيبه زيتون في كل وحده. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا ونحطوها تطيب على درجه عاليه بزاف، لو ماكسيموم تاع لو فور ديالكم، باسكو سي لو سكري باش تجيكم منفخه وما تصمش. نزيدو لي زير دو بروفونس من الفوق كيما راكم تشوفوا. الوغ لو فروماج انا نخليه مع الاخر كي طيب نعاود ندير لها الفروماج من الفوق. دونك فوالا جو في لونفورني. الوغ شوفوا بعد ما مازال ما طابتش مليح، هنا نجبد لو فروماج ونديرو من الفوق. فوالا الفروماج غابي نجبد بالخف السنيوه ديالي من الفوق.
فوالا كيما راكم تشوفوا ها هنا دجاج الوغ يهدر راكم تسمعوا فيه يهدر. دونك فوالا انا يعني لا فيغيتي هاد لا بيتزا اي توت لي بيتزا نحبهم سون فروماج، جوغ نحبهم غير هكذايا. Mais bon, après c'est pour des enfants, donc on va leur faire plaisir. Voilà. ونعم نرجعها